هلا حبايبي، شلونكم؟ خلي اراويكم شلون كنت اتخيل غرفة بنتي راح تكون. هاي لما كنت حامل واتفرج على ديكورات وهاي. تعالوا خل اراويكم شلون كنت اتخيل شكل الغرفة. خليكم وياي، خليكم وياي، لان بعدين راح تشوفون القبل والبعد. تعالوا هسه شوفوا شكلها الغرفة شلون. طبعا أحلى أحلى بهواية من اللي شفتوه قبل شوية. قولوا لي شنو رأيكم؟ مو صح كلامي؟ ذوقي مو أحلى؟ يلا، 1 2 3. طبعا أهم شي هاي الذكريات. شايفين من تشوفون هاي الفيديوهات اللي يقولون هاي الشخابيط اللي على الحائط كلها ذكريات. زين، هاي علقت لها سله وحطيت بيها عود مالتها الدببه، بثواني طبعا وقعتهن. زين، ما احكي لكم اني يمكن 60 مرة باليوم اني انظفها لهاي الغرفة. زين، وماكو فايده، ماكو فايده. طبعا الشغلة الوحيدة اللي مرتبه بيها هي هاي، هاي اشتريتها من موقع بطبط. هاي تعلقت عليها قراصاتها، بس الله وكيلكم يعني ماكو. هذا تشوفون، شنو رأيكم؟